باش يعاود يرجع. ال part 3 من بعد ما وقفنا هنايا في هاد البلاصة اللي تيقولوا ليها تولولو، قبائل امجاد، مع الدراري وسرحنا المطر تقريبا اللي كانت 10 دقائق. من بعدها تحركنا باش نكملوا طريقنا الى مدينة تفراوت، فبقاو معايا جميع نعيشوا اجواء الطريق. من بعد ما ضربنا مسافة قصيرة وقفنا قدام هاد القوس وقلنا ناخدو تصويرات للذكرى مع الدراري. قال لك هذاك السيد هنا فين كيفرق بين اقليم تيزنيت واقليم افني؟ اي هذا هذا القوس هذا. دابا هذا غنولي تيزنيت. دابا حنا في الحدود ديالي غنفوتو هذا وغنولي تيزنيت. اخوان دابا درنا واحد التصويره انا مع الدراري في هذا القوس هذا. قال لك هذا القوس هو اللي تيفرق بين اقليم افني واقليم تيزنيت. دابا هنايا تغلولو، هنا دابا غنمشيو نشدو طريق ايدا وسملال. هانيه اخوان وصلنا دابا لهاد الدورة هادي. واحد الصديق مشى مع ديك الطريق اللي كنقسم عليه الاخر باش يرجع، والو بزمك ما تيسمعش، دار ال casque ما تيسمعش. دابا راه مشى تنصوني عليه دابا باش يعاود يرجع، لانه هو داتو هذيك داتو هاد الطريق. حنا خصنا ندورو معاه هاد الطريق هادي اللي دازو منها. يلا هو الدري رجع الاخوان. دابا نكملو الطريق لايدا وسملال. الله الله الله، فيصل جا في الحفرة كيشوف فيها شنو انا غنجي فيها ولا لا، قال كيضحك تحت الكاس. وقف وقف، سولو واش شي باس ما كاين بعدا. سعيد واش تابعنا؟ ولكن ما عرفت ما متقل. شي باس ما كاين؟ لا صافي هو صافي. تأكدنا من الأخ سعيد واش شي باس ما كاين، معاه بقاو اللور بزاف، قلنا لا راه شي باس ما كاين غير غادي بشوية وصافي. فعلا هادشي اللي خاصو يكون، خاصو تمشي بشوية. حنا منا مكعرطين خانقين الموتور، بان ياك لاباس. اصلا ما بقى لينا والو الاخوان، ديك البلاصة ديال ايدا وسملال قربنا ندخلو ليها قريب قريب ان شاء الله. نفوتو داك الجبل نطلعو من واحد الطلعة وغادي نهبطوها هي ايدا وسملال. المنطقة هادي راه كنت تستنى واحد المرة ما عقلتش على سميتها بالضبط، تزيمان تمرات بحال هكا، شي سمية بحال هكا. تزمامت، سميتها تزمامت الإخوان. واحد العقبة الإخوان. وعقبة هادي واش من عقبة الإخوان. 46 حتى هي غادية، اللهم بارك. وهذا المنظر الإخوان، يا سلام. دابا الطلعة هادي بوحدها اللي كتفصل بين هاد البلاصة وبسم الله. دابا ان شاء الله غنتمو هابطين معاها، غادي يبان لنا ال village ديال ايدا وسملال لتحت. الله على الجاكوار، تحياتي لعشاق الجاكوار فيما كانوا. حنا الاخوان دابا ان شاء الله في ايدا وسملال، هذيك اللي لتحت هي ايدا وسملال، غادي نهبطوا ليها ان شاء الله وغادي نتغداو تما، نتسارحوا تما، عاد ديك الساعة نكملوا طريقنا لتافراوت باذن الله تعالى. دابا ملي وصلنا ايدا وسملال غنكونوا قطعنا تقريبا شي 120 كيلومتر هكاك، غنتغداو فيها ومن بعد نكملوا الطريق لتافراوت. دابا تافراوت راه تبقى لنا واحد 62 كيلومتر تقريبا هكاك. من بعد تكون عندنا في ال total واحد 180 في النهار ولا 190 كيلومتر. هادشي اللي كاين. هي ايدا وسملال اخوان كيف ما كتشوفوا لتحت. ها هما الدراري غاديين واحد مورا واحد، الحمد لله حتى واحد فينا ما طاح en panne، اللهم لك الحمد. ايوا هذا ما كان. إدوس ملال أربع les motards حقيقيين، على منا ماشي motard، أربع les motards حقيقيين، مطر شنوا خالقين السعادة. يا سلام، دراري قانونيين شوية القف ديالهم تيشوف هكا وهكا غادي يدور، الله يعطيهم الصحة. إدوس ملال. واش هذوك الماعن اللي كيتخرقشو؟ الماعن اللي كيتخرقشو؟ ها؟ غادي فيصل بغا يشرب كوكا. واقيلا ال frein هو اللي دار لي هكاك، راه ديدو السيكليك البارح. حيد منو داك الصوت وطلع عاوتاني دابا. ياك؟ بشوية عليك. واش نشدو غير ما ونكملو لتافراوت ولا كيفاش؟ والله دخلت مازال ما فيناش الجوع. ولا عليها. سولو الدراري. وقف في هاد الضل، وقف. فيصل فيك الجوع انت؟ ها؟ ماشي بزاف، لا. الا ما فيكوش الجوع نكملو لتافراوت، نشدو غير الماء هنا. تافراوت باقي لها 60، اش ندوزو على الفيراجات وندوزو على الطريق اخرى. انا الطريق الفيراجات قاصحة صاحبي كتعيي. كاين جوج طرقات. كاين وحده فيها 40 وحده فيها 60، ولكن اللي 60 هي اللي سهلة. 60 مزيانه. مزيان. ولكن هذه راه فيراجات. تكرفيس. هذه صافي نشدو الماء ولا بلاش؟ نشربوا على حساب. حتى راه كاينه 42 كيلومتر من هنايا. هذه راه فيها 60، هذه فيها 40، ولكن هذه فيها الفيراجات. قلت ليه بلا ما نتغداو نمشيو تافراوت ياك؟ ولا فيك الجوع انت؟ فيك الجوع؟ والله كلينا. ايوا صافي. شو ما بيدير فيك؟ شي قريعه والله. صراحة. كاين هاد الصوت ما عرفناش منين يجي. هاد الحمار كاين هاد الحمار هنا هو؟ كاين السعادة، دابا هاد الحمار وكاين السعادة. دابا هاد الحمار اللي كرخا وكاين السو هذا وكاين كيدير الحبس، عاود démarrer. هذا؟ لا démarrer كاع démarrer، اجي رد ليه. بس. كملوا الطريق. يلا. الدور. بسم الله. الأخ فيصل عنده واحد الصوت ما عرفناش منين جا. ماشي باش تكون كتعرف كتفهم مزيان باش تعرف المشكل، خاصنا واحد الصداع. ما عرفتش هذيك البومبا ديال الزيت داك frein disque ولا المهم كيدير ليه واحد الصداع. ما شاء الله. دابا غندوزو في أصعب طريق كلها فيراجات. الله أكبر. الله أكبر. دابا حنا حاليا دخلنا لطريق غير نتالا اللي كتشد من بين إداوس ملال وتافراوت. وبالنسبة لإداوس ملال كاين جوج طرقان اللي كيديو لتافراوت. كاين الطريق اللي فيها 62 كيلومتر، طريق مزيانه ولكن ضيره وطويلة. وبالنسبة لهاد الطريق اللي تزنح فيها هي اللي مختصره، فيها 42 كيلومتر ولكن الطريق كلها فيراجات كلها كابي. مع هاد العكابي ما كاين غير عصا الكسيراتو. خصني ما نبقاش مورا هاد الكاميو لانه كثير ديك الرملة كتجي ليا في عيني نيشان. دابا بغيت ندوبل ولكن هنايا مخدم متصل وفراجات فهمتي، ما يصلحش ليا ندوبل هنايا. ندير كي دار لا خطا خطا، لا كاين ال virage مدرك، ما كاين ما تعرفش شكون اللي جاي من الليل، كاينش الرؤية واضحة في ال double. دابا راه ال double ولكن لا الرؤية ما واضحاش لك فهمتي مع الفيراجات. واخا كاع نقول له كاين خط متصل، ولكن كاع الا اضطريتي انك تدوبل ما يمكنش لك تدوبل وانت ما كتشوفش شكون اللي قدام، شكون اللي غادي يجي مثلا من ديك الدورة، شكون اللي غايدور، واش كاميو واش طوموبيل واش moto فهمتي. داكشي باش الانسان تسنى تا توضح ليه الرؤية، ولا احسن تا يبان ليه الخط يعني اللي متقطع اللي تسمح ليه انه يدوبل، ديك الساعة تيدوبل كاينش كاع حتى مشكل. دابا هنايا الرؤية واضحة شوية، غندوبل هنايا. فراجات ولد عمي ان شاء الله. الله الله اخوان، بدأت مسعودة بالشعور بالعذاب الشديد والعذاب الأليم، ونحن الآن في عملية الاستراحة اللحظية أو الاستراحة الخاطفة. نعمل على عملية الوقف. أوب لقيتهم تيتزعزع. تضحك عليا فيصل، ما طافت لك انت. اخوان تفاوت باقي لها 23 كيلو متر. انتم ان شاء الله على المخل. يا سلام الدراري سبقوني كبير، خصني ننتقم منهم. مريض ولا مات؟ تفراوت الاخوان باقي لها 11 كيلو، 10 واقيلا. بقينا الاخوان تقريبا شي 8 كيلومتر بحال هكاك ولا 10 لمدينة تفراوت. غندوزو لواحد ال village ها هو ما عرفت سميتو. وصلنا الاخوان دابا لهاد ال village هذا، هاد الدوار سميتو تيزكي. كاين واحد شوية ديال البني قديم بحال هكا. تفراوت 6 كيلومتر. اخوان غادي نوقف هنا نتسنى الدراري نضرب لهم تصويره واحد، ندير لهم فيديو كل واحد بوحدو، نضرب فاتي الدورة ونشد لهم شي فيديو كاملين هما جايين. قاعد تتحرك. لا لا هي كتتحرك. شوف فيصل غنسبقكم ياك، وتمو جايين واحد مورا واحد واحد مورا واحد، غنصوركم. صافي صافي الحسين. اخوان غادي نوقف هنايا غنصور الدراري وهما جايين البلاصة هادي. ها هما الدراري جايين. السي فيصل طريق السلامة. با السعيد طريق السلامة، السي حسين طريق السلامة. الدراري الله يعطيهم الصحة. حنا الاخوان دابا راه بقات لنا شي 3 كيلومتر لتفراوت هي اللي بقات. تفراوت يتفاوت، والنخل يرحب بنا في مدينة تفراوت أو عند مدخل مدينة تفراوت عبر طريق يريغ انتهالة من نقطة إدوس ملال. نحن الآن على مشارف أو نحن الآن ندخل إلى مدينة تفراوت، وكما ترون هذا مقر باشوية ودائرة تفراوت على اليمين. وهذا مقر الألعاب الأولمبية، معلومات سياحية اللعبات. تفراوت يا تفراوت. نمشيو بواحد، واش بغيتي تتغداو ياك؟ كاين هنا واحد محلابه كيدير الدواز، يدير اللوبيا، العدس. نمشيو ليه؟ ها؟ نشوفو الدراري ما عرفت. نشوفو طاجين، عنده طاجين. شوفوا اذا عنده طاجين. هذا هو اللي كاين كاع. هذا؟ يلا داخل، خصنا نزل داخل المدينة. عندك؟ كاينين القهاوي داخل. لا لا. ايه هذا ضروب، عندك هذا، عندك واحد الكيران. ياك. الا كان هذا فين نحطو المطر حسن، الا كان هذا التيس خاوي سير. تفراوت. واحد الصنع. اخوان غادي نوقفو هنايا غنتغداو، غادي نتغداو. قلت لهم كنمرو. شنو كندوزو بها فيصل؟ مرحبا، جيب مناطق، جيب. شنو نجيب؟ كوكا واقيلا احسن. شي كوكا. ضدنا بعدا هذه، ضدنا.